شيء جميل انك تكون شخص مختلف بذوقك، باسلوبك، باخلاقك. اجعل لنفسك مكانة مرموقة بين الجميع بصدق اقوالك وحسن افعالك. فعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من شيء اثقل في الميزان من حسن الخلق. اللسان الجميل نعمة. أن تفكر ألف مرة قبل كل كلمة تنطق بها نعمة. أن ترفض قول أي شيء يمكن يسبب حزن الشخص الذي أمامك ولو بقدر بسيط نعمة. الذوقيات ليست بالمال ولا بأي مظهر خارجي. الذوقيات إحساس وتعامل جميل. أن تأخذ في اعتبارك طبيعة الناس وتختار تصرفاتك، تلك نعمة كبيرة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، كي راكم غالياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد la vidéo كاع بصحة وعافية يا رب. بديت معاكم صباحي بقهوة كحلة، الله الله. كنت أنا وحماتي هنا بعد ما استقهويت مباشرة، جيت هنا لهذا القش باش نطبقه ونستف صوالحي، لأنه هذا النهار كانت عندنا chargé. المهم ما كانش عندي قضي بزاف، à part طبقت هذاك القش، درت مسحة خفيفة برك la chambre. كما تعرفوا هاد لازم هذا الروتين بشكل يومي، ساعات نسيق ساعات لا. هنا مادام كنت مانيش خدامه وقاعدة وما عنديش شغل بزاف، لانه عجوزي وحماتي كانوا سيقوا تحت، قلت انا ن profiter نفوت مسحه خفيفة. و même في هذا النهار كنت ناوية على خرجة أنا وحماتي، وتعرفوا كي نكونوا متفاهمين على خرجة نبغوا نخرجوا أنا وياها بكري. على ديك بالخف كملت. هنا كنت رفدت كلش وضربت سيقة للدار هكا، وكنت déjà دايرة قش عندي les draps هكا بدلتهم، à part ال housse برك هو زوج مخايد. هذا ما كان ما عنديش قش بزاف، صوالح خفاف. المهم درتهم يدوروا في الماشينه ومسحت la poussière تاع، مسحت كاع الزجاج تاعي، مسحت la poussière تاع البيرو تاع الزوج هكا. وهنا كنت بعد ما كملت طلعت نقلع في القش، كان ما عنديش قش بزاف، قش خفيف ما نبغيش نعجز عليه. وهنايا بعد ما قلعته جيت نشرته، ها مينا هذا هو القش برك، كانوا لي حاشاكم les tricots de peau و les draps، هذا مكان. وهنايا كانت انا قلت جيت عند حماتي، هنا كنت نتمسخر معاها، قلت لها انا ساجي عليك كملت وانتي مازال ما كملتي. هنا كانت تخدم في les parures de draps تاع عروسه، ان شاء الله كي تكمل هاد la collection نوريها لكم، بزاف شابه وبزاف شوفوا la finition، الله يعطيها الصحة. المهم كي تكملهم ان شاء الله ن partager هم معاكم. ما تنساوش قبل ما نكمل الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك في القناة. هنا كانوا هادو، بما انه ما عندي حتى حاجة، هنا جبت كاع هادو les serviettes تاع اللي ناكلو يمسحوا بيهم كي ناكلو، تاوعنا تاع الدار و même تاع الضيف. انا نبغيهم، ما نبغيش السربيته تكون مكعرشه، على ذيك ما قلت ما مادامني قاعدة ومقابلتها نروح ن profiter نحددهم. كنت ضربت لهم تحديده كاع كي هما كي كاين بعض الطابليات تاع الشغل اللي عندي فيهم بلاستيك، وكاين كيما هذه اللي جايين لازم يتحدوا. قبضت ضربت لهم كاع تحديده بالطبع. هادو اللي شريتهم معاكم داك النهار déjà ني partagé تها معاكم في la vidéo. هذيك الطابليه كيما هادو les serviettes crevettes بزاف خرجوا شابين و bonne qualité. نتوما ثاني كي تجو تشرو تلقاو حاجة bonne qualité غير profitez منها، خاطر كي تكون حاجة مليحة تقعد لكم تاع الدوام. كاين واحد ال tiroir دايرين فيه كاع les serviettes هكا با en cas كون يجي ضيف ولا déjà تلقاهم عجوزي محدين، انا ولا عجوزي ولا اللي تجي عندنا، خير ما نجبدو ونقعدو نحدو فيهم نلقاهم واجدين على اليد. هذه فقط كتدبيره بغيت ن partager ها معاكم. و même حتى les serviettes تاع الخبز كيما هادو ثاني تاع نسحقوهم تاع اليد، و même كاين واحد serviette تاع خبز حتى هما حددتهم هكا باه نلقاهم ديما واجدين. هنا بعد ما كملت، وهذه تاع الحداد شوفوا يقعد لكم قشكم عام متسوس عام يقعد محدد. وهنايا بعد ما كملت قلت ن profiter، كانت عجوزي هي اللي طيبت الغدا وانا جيت ن profiter، قلت ندير حبه بسبوسه، خبزه ماشي حبه. المهم بغيت نخدمها في الباسينه ومن بعد قلت لا لا نديرها في ال hachoir باش نقص الوقت. درت ربع حبات بيض، zeste تاع الليم وعصير حبه ليمون، ودرت كاس سكر، كاس زيت، كاس حليب. وانتوما بغيتو ديروا، انا كيما هنا درت l'extrait تاع ال noix de coco. شوفوا يجي بزاف شباب في البسبوسه. المهم هنا درتهم في ال hachoir، فوتت عليهم، دورتهم، ماشي بزاف يا ربي 3 دورات ولا، ومن بعد رجعتهم في هذا الباسينه هكا باه ما نقعدش نخلط بيدي، نقص على روحي. درت كاس noix de coco ودرت زوج كيسان سميد ودرت وحده la levure chimique. شوفوا انا الغلطة اللي درتها في هذه البسبوسه و malgré tout هكا كاع وجات شابه. شغل زدت السميد عندي يشرب، انا درت اكثر، درت زوج كيسان ونص، نتوما ديروا غير زوج كيسان برك هكا تجيكم سوا سوا، وعلى حساب السميد اللي يكون. كيما انا هنا سميد يشرب، درت زوج كيسان ونص جاتني بزاف ثقيلة. هنا بعد ما خلطتها ب spatule شا درت انا، شوفوا هذه طريقتي معتمدتها، نخلط الزيت مع فرينه في ال plat باه ما تلصقليش هكا، كيما نديرهم كيما la pommade، ونقعد ن appliquer فيها كاع بال pinceau في ال plat تاعي. وهنا déjà كنت درت ال four تاعي يشعل هكا باش نلقاه déjà حامي ما نجي ندير انا البسبوسه تاعي. بعد ما appliquيت هكا مع الحواشي، هنا تفكرت الملح، ديروا قرصة ملح ديما ننساه. بعد ما صح appliquيت هنا درت، شوفوا tellement جاتني ثقيلة ما عجبتنيش، هي normalement تجي شوية liquide. وهنايا قعدت نخبط في ال plat هكا، خبطوه باش يخرجوا له كاع الهواء اللي يكون فيها، ودخلتها طيب. هنا جيت مباشرة ندير في الشربات، انا درت كاع هذاك الغراف لانه يدي autrement، ودرت زوج كيسان سكر بهذا اللي عبرت به وهكاك، وزدت باش نكون معاكم صريحه لانه السميد يشرب، زدت عسل مخفف بالماء خليتها غلا وعاود زدتها عليه بعد ما شربتها، باش نكون معاكم هكا صريحه. وشوفوا النوعية تاع السميد اللي ما تشربش، لانه اللي يشرب تعياو تشربوا فيها وتجيكم ناشفة. المهم درت كاع هذاك اليوطرو تاع ما، ودرت هذا الليم اللي كنت عصرته. شوفوا نخليها نحركها مليح، بعد ما تغلي ب10 دقائق نطيبها. وهنا كنت فطرت انا وحماتي، عجوزي ما فطرتش معانا كانت صايمه، وخرجنا نشرو. هنا شوفوا هنا هادو يجيبوا القش تاع الكابة، ورحنا نضربوا عندهم طلة لانه بنت حماتي صغيرة كان خصها قش، و même احنا كانوا خاصينا صوالح، قلنا ن profitو نشوفوا عند هذو. و même كاينوا وحيد يبيعوا لكم القش بالميزان، شوفوا جديد بزاف شباب. هنا كنا نشوفوا انا وياها واختارينا الشيء اللي اختاريناه، وزدنا خرجنا كملنا في البلاد لانه انا كانوا خاصيني صوالح وهي خاصينها صوالح، على دي قلنا نخرجوا بكري. شوفوا هنا فطرنا مباشرة même pas ما غسلناش مواعين وخرجنا، وقلت même نصور باش تدو افكار هكا اللي باغية تشوف. كاين نساء ما يخرجوش بزاف، قلت نصور لهم يشوفوا. كاين انا عجبني بزاف القش تاع الاطفال surtout l'école. وهنايا كنا درنا غاية من 1 حتى ل5 ولقينا les occasions بزاف شابين هاكا منا وجاي، كي تبغوا تشرو دورو مليح باه تشرو. وهنا كي رجعنا للدار كانت هذه هي البسبوسه، لقيناهم déjà كلاو منها، على ديك صورت لكم غير كيفاش خرجت. وهنا بدينا نديرو الحشا كيما حماتي كانت بدينا هذاك الكراتان تاع السلق، هو شوفوا بوريك تركي normalement نسموه، وانا كنت بندير لهم la soupe تاع العدس الاحمر والكابويه الحمراء. هنا كنت ن profiter نقيها قبل لانه تعرفوا العدس ما يشدش الوقت، même هذاك الكراتان اللي درته حماتي ما يديش وقت بزاف، mais في les étapes بزاف. قلنا نقوه لانه هذا شوفوا صراحة انكم تشوفوا فيها نقيو من ال sachet، mais لقيته معمر روز و même لقيت فيه حاشاكم داك الدود الصغير. لذلك كي تشرو هاد الصوالح vérifiوهم غاية باه طيبوا بهم، بعيد الشر تعشوا كاينين دوده دايرت لكم مشكلة لا قدر الله، ولا كي تاكلوا كلوا حاجة على النظافة. شوفوا الوسخ اللي قلعته هنا بعد ما نقيته، شللته غاية وخليته يقطر. هنا جيت ندير la soupe، صراحة كانت عجوزي هي اللي نقات الخضرة، درنا بصله زروديه وكرافس وكابويه حمراء وعدس و les épices ما درتش بزاف، درت شوية حرور وشوية فلفله حمراء وهذا ما كانوا شوية زيت وملح. هذا normalement هذو هما الصوالح اللي درنا بهم. هاوينا العدس ومرقتهم بالماء، ما درتش طوماطيس تاع القوطي، درت طوماطيس تاع الحبة برك. عجوزي ما تبغيهاش بزاف في الطياب لانه ولات تضرها l'estomac منها. وهنا هذاك ال viande hachée كنا درنا بصله، ثوم، وقليناهم مليح مليح مع ال viande hachée و les épices à part حرور وملح، هذا ما كان، ما درناه حتى حاجة. ومن بعد ضفنا لها هذاك السلق ودرناه à petit feu هكا باش ينشف من هذاك الماء. وهنا la soupe كي دات الغليه وشدت لين درناها لا باللحم لا والو، تجي بلا لحم وتجيكم بنين. كنت ميكسيتها ومن بعد صفيتها. وهنايا هذاك اللحم بعد ما طاب لنا، هي صراحة حماتي قالت لي انا نديرها في الكسكاس يقطر مع السلق باه نخدم به. انا كنت نقصت له النار حتى نشوفه برد مليح. هذا الورق الفيلو ولا هي normalement نسموه الفيلو تاع البقلاوه التركية. هنا كنا شرينا هذه la marque الاميرة، mais شوفوا هي حماتي قالت لي موالفه انا نشريها، mais نوعية رديئة نوعا ما. الا لقيتو la marque مليحة وموالفه تخدموا بها غير profitez وخدموا وشروها. المهم حكمت زوج ورقات تاع البقلاوه. ماني شوفوا انا نعرفها سموه الفيلو à part بالعربية والله ماني عارفه كي يسموه. هنايا شوفوا كان ستفت هذا السلق بعد ما نشفنا قلت لكم الماء وبرد. وشوفوا هي اللي تبغي دير الوصفة كدير viande hachée بصل ثوم وصاي، والسلق بعد ما تغسله وتفوره تخلطه معاه وتخلوه يتكتك مليح حتى ينشف من الماء باه تخدموا به ويبرد. هنا دارت هي هذا ال fromage normalement ماشي تاع الشيف، جاي كيما تاع الشيف وهو جايب argent بال bleu، ما عرفتش la marque اعتذر. المهم نتوما طيقوا ديروا fromage chef، طيقوا ديروا الفرماج الجبن هذاك تاع البيدون اللي يجي quantité كبيرة. وهنا قعدوا تلووا فيه. المهم وهذيك الطبقة اللي تقعد من هيها même ثاني هي زيدوا ديروا لها الدهان ومعاه شوية زيت باه يجيكم مقرمش و même ما يجيكمش يقهم، لانه الدهان بزاف يقهم، وكون ديروا غير الدهان ما تجيكمش هذيك القرمشه. هي صراحة حماتي موالفه دير غير الدهان، وانا قلت لها زيدي ضيفي شوية دهان مع الزيت هكا باه يجيكم مقرمش. المهم دارت كاع طلعت كاع الورقة تاع الديول ولا تاع الفيلو، هذا الورق تاع البقلاوه. بعد ما قليته ستفاته في ال plat هكا، وكملت كاع بنفس الطريقة ما تبقى حتى كملتها كاع. شوفوا هي بعد ما ديروها هكا بهذه الطريقة وتكملوا وتستفوها في ال plat، خلوها تشيح، ما تغطوها ما والو، خلوها تقعد واحد 20 دقيقة حتى ولا 15 دقيقة، هكا يضربها الهواء باه تيبس. كي تنشف ويضربها الهواء جيبوا هذاك الدهان ولا الزيت وطلوا به ال plat تاعكم، ومن بعدها قطعوها كيما راهي مقطعه هي كيما راه موضح في الشكل، قطعوها هكا les cigares صغار. هي درك تقسمها على زوج ومن بعد كل تقسمها على 4، تما يجينا ربعة تاع الصفوفة تاع les cigares هذو، وتخليها تقعد شوية. قلت لكم خلوها تقعد باه ما تجيكمش طرية. هنا شا حكمت، درت كاس حليب وزوج حبات بيض وشوية ملح وشوية حرور، ضربوهم مليح مليح. المهم باه ما يقعد لكمش هذاك بياض البيض متكتل، باه كي ديروه على ال plat يتوزع كاع في ال plat. وهنا بعد ما دير بياض عفوا دير البيضة كاع، تخلطها غاية، ديرها فوق ال plat، توزعها كاع على ال plat، وتكون déjà مشعله على ال four، تدخله يطيب. وهنايا قلت قبل ما كنت خليته يطيب و déjà la soupe كانت طايبه صاي. هنا جيت نشارك معاكم مشترياتي. شريت هذاك خاب، وكنت شريت هادو les épingles، وشريت حاجاكم هادو les bas fins. كي نروح نخدم وليت نسحقهم بزاف، surtout كي نلبس les mocassins ولا les bottes ولا، قلت ن profiter. وكان عجبني هذا المنقوش حتى هو بعد شريته وصاي هذا مكان. وبالنسبة لي انا شريت كاقش، كنت شريت هذا ال manteau بزاف شباب و nouvelle collection عجبني. اختاريت هاد la couleur marron. انا تعرفوا بلي قشي تاع الشتا ما جبتهش كاع، ونديره في بالي بلي غليزان زعما فيها الحمام، mais finalement ظهر واحد البرد اقصح من تاع الولاية اللي نسكن فيها. كنت شريت حتى هاد البيما ولا مش عارف كيسموها، normalement la marque سامبا. وشريت حاشاكم هاد التقيشرات كانوا عجبوني للدار، و même حتى الزوجة ما نسيتهش، كنت شريت لها هاد التقيشرات نلبسهم بالصحة. وهنا بعد ما كملت صوالحي كنت c'est bon، قلت ن profiter ندير bain d'huile لشعري. المهم انا pour le moment راني ندير غير l'huile de coco هكا باش ي protéger لي الشعره، لانه تعرفوا من مورا les mèches اللي درتهم في عرسي شوفوا شعري ولا يتحتت، surtout كي راه الخريف. قال لك ان لم تستطع فحاول. انني نحاول ننقذ ما تبقى من الشعرات، ما تضحكوش على خوتكم. المهم اللي تعرف كاش الزيت يغسل الشعر ويقلع على التقراض تقول لي في les commentaires. وهنايا كان هذا هو قشي، كنت لبست كلش rose في ال rose وال blanc هكا. وهنا هذاك ال échantillon راني نديره le talc هذاك بزاف efficace، ننصحكم به، وال brume تاع فرفاشه، وهذاك ال rouge à lèvres تاع كيكو، و baume de lèvres هذا ماني ندير، لانه هذاك ال rouge à lèvres ينشف شوية شوارب، لذلك ندير هذاك ال baume de lèvres. وهنا كنت بعد ما كملت لبست هذا القش ورحت نوريكم شتعشينا. باش نكون معكم صريحة، هي حتى شبعنا باش تكيكيت بالتصوار. المهم هذا هو المملحة اللي درتها حميرتي مع la soupe، ورافقناهم مع les cornichons والزيتون والرمان. المهم اللهم اديمها نعمة واحفظها من الزوال. سلام.